Turn up the speakers. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اخواني الكرام على قناتكم KS 303 توب. تحديثات جديدة لأجهزة الجيون، والجديد في هذه التحديثات كما راكم تشوفوا اجوتي هنايا فيكس سوتيتراج و soutenir la recherche تاع ملتي لونغ بور السوتيتراج بار انترنت. اذا اخواني الكرام يتيح لك هذا التحديث لهذه الاجهزه، يعني كما نقولوا عده لغات تبحث عليها و لترجمه الافلام. هذه هي الافلام او اي حصص او على حسب اللي تكون تتفرج فيه. اذا كان ديجا طلقها في التحديثات السابقه، وهذا الخطره زاد تسقمها وكاع واضاف لغات اخرى. والجديد كذلك في هذا التحديث اللي هو اجوتي الاس دي اس تاع الساتيليت 14 ويست. هذا هو التحديث 11456 اتش دي اوريزونتال 3000. اذا اخواني الكرام هذا هو السامبول 3000، هذا بجنب 12.5، ويعني تلقاهم كاع مونيسات، تضيف فقط التات بجنب النيسات وتبعدها شويه. اذا هذه هي الاجهزه المعنيه بهذه التحديث اللي هي جيون او تي تي 750 اليو، او تي تي نورمال العادي، و جيون 2500 اتش دي بلس هكذا. ثاني سي اكس 10000، كذلك 9500 950 او تي تي، او تي تي 600، او تي تي 600، او تي تي 500، يعني فيه العديد كذلك من الأجهزة هكا الهاي بيرد كذلك. إذا سوف تجدون كل هذه التحديثات أسفل الفيديو إن شاء الله كما ترون إخواني الكرام. إذا لا تنسوا الاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.